السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنهضر فيه على troisième بارتي ديال لو سيركل. درت كلشي في دوك لي دو فيديو، ولكن بزاف ديال لي كومونتير كيقولوا لي بغينا لو ديسك. اشنو هو لو ديسك؟ اشنو هو لو سيركل؟ لو سيركل دويت عليه وغنعاود ندير داكشي اللي درت هنا في هذا الفيديو. اللي بغى يشوف مزيان على لو سيركل الدائره البيضاء الفوق راه كتلقى فيها لي دو فيديو اللي درت هنا. غادي ناخذ ان سيركل باش نشوفوا شنو هو لو ديسك، شنو هو لو سيركل. اذا كناخذ واحد لو سونتر او غنرسم واحد اللعيبه هادي. هذا دابا اللي بالبيض اللي كتشوفوا هذا هو لو سيركل. بحال هزيتي واحد الخيط ودورتيه، هذا دابا الا قطعتيه وجبدتيه غيعطيك واحد الخيط، غيعطيك واحد الخيط. هذاك هو لو سيركل. اشنو قلنا على لو سيركل؟ الا خديت واحد لو بوين من هنا نابارتيان با او سيركل. لي بوين اللي كاينين على لو سيركل هي لي بوين اللي غتاخذ من هنا. إذا قلنا لو سيركل شنو هو؟ هو لونسومبل لي بوين situés à égale distance à un point nommé le centre. يعني كيبعدوا بنفس المسافة. أي نقطة كتبعد بنفس المسافة على المركز يعني فهي تنتمي إلى الدائرة. وهاد المسافة شحال هي؟ هاد المسافة هي لو غايون. إلا قلت لك مثلا لو غايون فيه 3 سنتيمتر ياك، عطاتك لو غايون هو 3 سنتيمتر، وقلت لك او ام ما عطاتكش لو بوين ام. ما كايناش هنا، كاين غير او وكاين لو غايون. قلت لك مثلا او ام ايكال 4 سنتيمتر. اسكو ام ابارتيان او سيركل؟ واش ام كتنتمي للدائره؟ لا ريبونس اي نون، باسكو او ام الا بغينا 4 سنتيمتر يعني غتجي تقريبا هنايا ولا في شي بلاصه هنا، مكاينش على لو سيركل. اذا ام n'appartient pas. باش ما نكتبوش دوك لي فراز كنديروا هذا كي يعني appartient n'appartient pas à C. هذا لو سيركل سي. الا قلت لك مثلا او ا ايكال 3 سنتيمتر دونك ايكال او غايون يعني ا غتكون في شي بلاصه من هنا، دونك ا appartient à C. هذا هو لو سيركل، يعني هذا الخيط هذا. دابا شنو هو لو ديسك؟ لو ديسك تو سامبلومون اي لا سيرفاس انتيريور دو سيركل. هو هاد البلاصه اللي غنلون دابا لداخل ديال لو سيركل. ها هو لو ديسك، هو اللي بالصفر، يعني لا سيرفاس انتيريور دو سيركل. اذا اي بوين خديتيها من هنايا ابارتيان او ديسك، يعني كتنتمي لو ديسك. ولكن الا خديتيها هنايا لا. اذا تو سامبلومون غنديرو لا ديفينيسيون دان ديسك. لو ديسك اي لا سيرفاس اي، يعني ابسط التعريف هو هذا. اي لا سيرفاس هي لير، لا سيرفاس انتيريور الداخل، المساحة الداخلية انتيريور دو سيركل. هذا هو لو ديسك. دابا حيت لير ولا كتسموه لا سيرفاس ولا البيريمتر، درت ديال لي فيغور كاملين درتهم في الفيديو ديالهم، ولكن ما هضرتش على لو سيركل لان قلت لكم كيما وعدتكم غنهضر عليه في الفيديو ديالو بوحدو. اذا لو بيريمتر ديال لو سيركل كنسميوه لو بيريمتر ولا عنده واحد السميه اخرى سيركونفيرونس. اذا قليل فين كنسمعوا هذه، ولكن اللي كنسمعوا بزاف هو لو بيريمتر. لو بيريمتر شنو هو بي ايكال 2 فوا بي فوا ار. هاد بي هادي شنو هي؟ بي راه عليها خدمه بزاف ديال الابحاث داروا عليها، ولكن كيعطيوها واحد لا فالور ابروشي، واحد القيمه ماشي غير تقريبيه، ماشي قيمه مضبوطه، واحد لا فالور ابروشي اللي هي 3.14. 3 دونك بي ايكال 3 تقريبا، يعني يمكن نديروش فيرغول 14. ار شنو هو لو غايون. دونك شكون اللي كيتبدل لو غايون بوحدو؟ بي هي هذيك، او 2 ما كتبدلش. اذا باغ اكزومبل الا بغيت نحسب لو بيريمتر ديال هاد لو سيركل اللي عطاتك الغايون ديالو ايكال 3 سنتيمتر، دونك ايكال 2
fois 3,14 fois 3. Donc 2 fois 3 6. 6 fois 3,14 غادي تحسبوها عندكم وتعطيكم لو ريزولتا باغ لا كالكولاتريس. دابا الا بغينا نحسبوا لير اولا كنسميوه لا سيرفاس لير دو ديسك، شنو هو المساحه؟ المساحه شحال كتساوي ديال لو ديسك؟ شنو هي؟ بي فوا ار فوا ار. دونك اس ولا اي ايكال بي فوا ار فوا ار. وباختصار الا استعملنا لي بويسونس، هادو دو بويسونس كيعطينا بي فوا ار كاري. يعني نتوما كتسمعوها بزاف ولا كتلقاوها في كتوبه كيكتبوها بي فوا ار كاري. شكون اللي كيتبدل عاوتاني هنا؟ ار هي اللي كتبدل. باغ اكزومبل الا بغيت نحسب لار ديال هاد لو ديسك هذا، عندي 3 سنتيمتر، دونك بي ايكال 3,14 فوا 3 او كاري. دونك غنجبد لا كالكولاتريس باش نحسب هاد الجوج هادو. دونك عندنا الاولى غتعطينا 28، دونك 2 فوا 3 فوا 3,14 ايكال، دونك تقريبا ايكال 18,84. دونك لا سيرفاس ولا لار هي 3,14 فوا 9. هنا ردوا البال، نرجعو عاوتاني داكشي اللي درنا في الحساب. كاينين دي زيلاف اللي كيجي باش يحسب هادي كيمشي يدير هادي في هادي عاد كيدير او كاري، وهذا خطا لان لا بويسونس كتسبق الضرب. الا قلنا لا ملتيبليكاسيون اي بريوريتير بارابور ا لاديسيون اي لا سوستراكسيون، كيسبق الجمع والطرح، ولكن القوه كتسبق الضرب. اذا مثلا الا بغيت نحسب هادي خصني ندير 3,14 فوا 9. كنحيد لا بويسونس هي الاولى. ملي كنحيد داك ليكسبوزون دابا كندير لا ملتيبليكاسيون، دونك 3,14 فوا 9 سي 28,26. وهنا عندي اليونيتي الوحده خصني نستعملها حيت عطاوني هنا 3 سنتيمتر. يعني مثلا هنا خصني ندير سنتيمتر، وهنا غادي ندير سنتيمتر او كاري. علاش عندنا سنتيمتر او كاري؟ حيت عندنا ار فوا ار، عطينا سنتيمتر في سنتيمتر هي سنتيمتر أس 2. هنا عندنا غير سنتيمتر واحد كيبقى سنتيمتر. اذا هادشي اللي تقدروا تعرفوا على لو ديسك اي لو سيركل. بيان سور لو ديامتر، لا كورد، لي غايون، هادشي كله هضرت عليه في لي دو فيديو الاولين. لا طونجونت، واخا بزاف ديال لي كومونتير عاوتاني وصلوني عندهم غموض في لا طونجونت. لا طونجونت هي اي دغوات كيقيس لو سيركل، ولكن خصو يكون بيربونديكولير او غايون. راه نقدر ناخد هذا، واش هذا طونجونت واش مامس؟ لا، اذا خصو يكون بيربونديكولير لهاد لو غايون هذا باش نقولوا بانه كيقيس الدائره. يعني لا توش في هاد لو بوين هذا كيقيسها في واحد لو بوين، بحيث مثلا او ام الا كانت ام ولا ان هنايا خص او ان يكون بيربونديكولير ا دلتا ولا دي ولا اش كيسميوه. دونك هادشي هو اللي متعلق بلو سيركل لو ديسك. كنقول دائما بان درت فيديو على لير، يعني لير دان ريكتونغل، لير دان كاري، ميمكنش ليا نحفظ كلشي. انا درت لكم فيديو بانه الا عرفتي غير ديال الريكتونغل كلشي كيعرف. كاع لي زيلاف اللي سولتي على لير دان ريكتونغل كيجاوبك، ملي كتبدا تدخليه في لو زونج ولا في لو كاري ما كيقدرش يجاوب. يعني بطبيعه الحال الا حفظتي داكشي كاملو كيتلف، كتغلط. اذا انا درت لكم فيديو بانه من داك الريكتونغل نقدر نجبد فيه ديال البارالوغرام، ونجبد فيه ديال لو زونج، ونجبد فيه ديال لو كاري، ونجبد فيه ديال لو تريونغل، وحتى ديال هنا لو سيركل بوحدو. داكشي علاش درتو بوحدو. اذا لي بيريمتر حتى هما درت عليهم فيديو. لو بيريمتر ديال الريكتونغل، ديال لو زونج، ديال عاوتاني هادوك ساهلين. هاد البيريمتر ساهل، البيريمتر ها كتجمع لي كوطي ديال لو كوادراتير وكتحط لو بيريمتر كدير عمليه الجمع. عاوتاني بزاف ديال لي كومونتير كيوصلوني واش كاين هاد الدرجه ديال لي زيكواسيون، واش جميع الدروس كاينه؟ الا اللي مازال ما درتش هو لي فوليوم هما اللي مازال ما درتش في بروميير اني وحتى في دوزيام اني. هادشي اللي بقى ليا.
دونك كاع لي لوسون ديال السيمستر 2 راه درتهم. نتمنى من الله يرفع علينا هاد الوباء ويحفظنا ويحفظكم جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.